سلام، نتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم في قناتي. انا اليوم جيت نحضر معكم واحد الكيك بيضة وحده وساهل مهلو كيجي بنين، وخليكم معايا في la vidéo باش ندوزو المقادير وطريقه التحضير. كيف ما كتشوفوا عندي هنا بيضة وحده بحرارة المطبخ، وكاس الا ربع ديال السكر، ونص كاس ديال الزيت، وكاس الا ربع ديال الماء السخون، وقبيصه الملحة، وكاس ونص ديال الطحين، وعندنا sachet الخميره الحلويات والكاكاو وال vanille. عندنا هنايا في ال bol غنديرو بيضة، قبيصه الملحة، ال sachet ديال ال vanille، وكنخدمو كلشي بال batteur كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد كنضيفو داك السكر اللي ذكرت معكم قبيلاتي، والزيت النباتية، والماء يكون سخون طايب غليان. من بعد هنايا، من بعد ما خرج جميع العناصر مع بعضياتها، كندير هنايا كاس ونص ديال الدقيق، دائما بالعبار الكاس العنبه، و sachet ديال خميرات الحلويات. هانتوما كتشوفوا معايا انا الثانية نص كاس. من بعد هانتوما كتشوفوا القوام ديال الكيك اللي كنحصل عليه. من بعد كنقص منه واحد جوج معالق كبيرين من الخليط ديال الكيك، وهذاك الخليط اللي نقص منه كندير فيه الكاكاو كيف ما كتشوفوا في la vidéo. كنخلطوا جميع العناصر مع بعضياتها. هنا انا زدت واحد جوج معلقات الماء باش ينسجموا لي مزيان. من بعد جبت لاطه ديالي، فرشتها papier cuisson، كبيت فيها الخليط ديال الكيك. في هذا الاثناء انا عندي الفران مشعول كيسخن. جبت لك داك الخليط الكاكاو درته في la poche à douille، بديت كنعملو خطوط بحال هيدايا كيف ما كتشوف معايا في la vidéo. من بعد كنجيب واحد ال cure-dent كنبدا نشكلو على شكل ميلفي كيف ما كتشوفوا. وهاد الكيك راه ساهله مهله كيف ما قلت لكم قبيلة. راه انا عندي الفران مشعول كيسخن. هنا من بعد ما وجدت لي الكيك ديالي كنحيدها من اللاطه كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا دابا غادي نقسمها على النص كيف ما كتشوفوا، ومن بعد غادي نقلبها وغادي نحيد لها داك papier cuisson. بطبيعة الحال خاصها تكون بردت. هنا ذوبت واحد شوية ديال الشوكولاطه، ذوبته في bain-marie حمام مريم، ودرت معاه جوج معالق ديال يوغورت، وكندهنو في النصف ديال الكيك كيف ما كتشوفوا. حطيت الطبقة الثانية على داك الشوكولا. وهنا من بعد ما تماسكت لي وبردت غادي ندوز نقطع الكيك ديالي بهاد الطريقة هدايا. التقطيع نتوما كتشوفوا الحجم اللي بغيتو. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها من بعد ما قطعتها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحة.